أجونية بسم الله العلي العظيم الحمد لله على دين الإسلام الإسلام حق والكفر باطل الإسلام نور والكفر ظلمة أجونية بسم الله العلي العظيم الحمد لله على دين الإسلام الإسلام حق والكفر باطل الإسلام نور والكفر ظلمة أجونية بسم الله العلي العظيم الحمد لله على دين الإسلام الإسلام حق والكفر باطل الإسلام نور والكفر ظلمة